Normalement 6:04. هيا وينكم؟ هاني رجعت لكم. هيا بديتوا تدخلوا للكوجينة ولا لا؟ كاهو قيد تويكا presque ما 3:04. انا بديت باش نشوي سلطة مشوية باش نرجع الشوربة بالعلوش. Donc سلطة مشوية هيك قاعدة تشوي. توا باش نرجع الشوربة نتاعي. الشوربة نتاعي نوريكم. عندي لهنا اللحم العلوش، حطيت شوية زيت باش نحط عليها شوية بصل ومغرفه صغيرة طماطم. Donc بالنسبة للشوربه نخليها تتقلى شوية هي والعلوش. نجبد المغرفه كما قلت لكم، البصل نخليه يتقلى شوية هو واللحم، ومن بعد نضيف لكم. تويك اللحم والبصل presque تقلى، باش نضيف عليهم شوية طماطم معجونه، مش برشا. Donc نبدا نفوح فيها ملح، فلفل اكحل، كركم، شوية تابل وكرويه، ما نعملش فيها شيء. Donc بالنسبة للتفويح نتاع الشوربة كيما قلت لكم باش نحط شوية كركم هكايا. انا راني بالعين نطيب. فلفل احمر زيده مش برشا، rien que باش تعطيني هكا لون مزيان. هكا رجعت منه شوية تابل وكرويه، شوية فلفل اكحل زيده كيف كيف، بالطبيعة الملح. ردوا بالكم من الملح puisque ما نجموش نذوقوا، donc ميسالش تجينا مسوسه شوية ومن بعد نذوقوا ونزيدوا. Donc باش نحركها شوية وندخلها بشوية ماء، بالطبيعة ماء سخون باش نسرعوا عملية فيسع فيسع يطيب. حطيتها تقليت شوية، توا باش نمرق ونخليها تطيب على روحها، نتعديو ونعملو ال plat اللي بعده. توا الشوربة تغلي على روحها، باش نتعدى نفوح المصلي. كيف كيف المصلي باللحم. Donc انا كتبت لكم في المنيو باش نعمل كمونيه، بدلت رايي، باش نعمل مصلي. كيف كيف باش نصب الزيت، ما نكثروش برشا الزيت. باش نحط البصل نقصو هكايا كبير شوية des rondelles باش نفوح. نوريكم طريقه تفويح à part. بالنسبة للتفويح شنو باش نعمل؟ باش نحط مغرفه طماطم صغيرة، مش برشا، انا ما نعملوش غامق. Donc كيما تشوفوا هكايا باش نحط عليها الماء. الله غالب سامحوني على story هذيا غالبه في ساعة يقص، هبني ولا هبني هاكا تجيكم les stories طويل. Donc باش نحط كركم، باش نحط شوية ملح مش برشا، شوية تابل وكرويه مش برشا اهو، شوية فلفل اكحل. نخلطوه مليح مليح هكايا على البارد، من بعد نحطوه فوق اللحم والبصل. باش نزيد هكايا ثوم، انا العلوش ما نعملش فيه ثوم، اما حبيت هكا نبنى شوية بالمصلي. Donc توا باش نصبو فوق هكا اللحم اللي قاعد يتقلى هو البصل، هكا تسمع في صوته. توا باش نصب هذاك الخليط اللي عملناه، راني زدتو شوية ماء الخليطه باش ما يتحرقليش في وسط الزيت. Donc نخليه هكا juste يتقلى شوية ومن بعد نمرق. Entre-temps باش نزيد des mini pizzas، على غالب ما نعرفوا شهوات سيدي رمضان. Donc هذيا الطماطم اللي عملته معاكم، شوفوا نلقاه حاضر تاك تاك، حط في ال sac. باش نزيد معاه مغرفه كبيرة طماطم معجونه. Donc باش نحط معاه زاده كيف كيف مغرفه طماطم معجونه ومغرفه ثوم. كيف كيف الثوم حضرته معاكم. شفتوا كيفاه نسهلوا على رواحنا في الكوجينه، هاكا كل شيء تلقاه حاضر قدامك وتبدا تفوح. باش نحط لها الملح، donc انا هكايا نعملها على البارد، donc ردوا بالنا من الملح. باش نحط لها شوية حبق وشوية كيلو زعتر وشوية فلفل اكحل والزيت كيف العادة. نصب لها الزيت ونخليها تطيب على روحها حتى لين يذوب هذاك الطماطم ال congelé. نتعداو نعملو ال pâte نتاع البيتزا. توا بالنسبة لل pâte نتاع البيتزا كيف كيف راني باش نعملها بالعين كيما نعرفوا الوقت تاك تاك. Presque هاكا 200 250 غرام فرينه. باش نزيد نحط شوية سميد. باهي هذايا باش نحط له شوية ملح، باش نحط شوية الزعتر، فوح لي ال pâte على الاخر. جربوها l'astuce. عندي لهنا كيس حطيت فيه الخميره، donc حطيت فيه السكر والخميره. باش نحط له شوية ماء دافي ونخليه يتفاعل على روحه. والفرينه والسميد باش نزيدهم مغرفه صغيرة خميره هذه حلويات. donc باش نحط مغرفه هكا فرينه جاتو ونخلطها، بالطبيعة مغرفتين زيت زيتونه، ومن بعد نصب هذيك الخميره ونعجن على روحي ونخليها تخمر. توا باش نصب لها شوية زيت زيتونه، presque مغرفتين ماكله زيت زيتونه، تجي بنينه. وهذيك الخميره تضاعف الحجم نتاعها، شوفوا ما شاء الله. توا باش نبدا نعجن. توا كملت كل شيء، عملت ال plat principal، الشوربه، صوص بيتزا، عملت ال pâtes. توا باش نتعدى للحوسه نتاع اللافابو. انا ديما هكاك راني قبل شقان فطر نغسل برشا ماعون باش نخلي روحي انا بلاش بيتزا. ما تفهمنا عاد، راني باش نكمل في الريجيم، ما ناكلش البيتزا الاخرى نتاع الفرينه. donc باش نعمل الفرينة هذيا complet وبنفس الطريقة كيما عملت ال pâte الاخرى، rien que قلت لكم مانيش باش نحط فيها السكر، باش نخليها تخمر هكاك وحدها بالسكر. باش نشوف qu'est-ce que ça donne، puisque ما عنديش العسل. ان شاء الله تو ناخذ باش نعاون بيه روحي شوية في الحلويات. donc حطيت لها شوية كليل الزعتر، باش نزيد نحط لها شوية خميره حلويات، وعندي لهنا بذور الكتان باش تزيدني منفعه على منفعه، على قليله نبدل، نعوض حاجات بحاجات. donc نحط بذور الكتان، شوية زيت زيتونه، ونحط الخميره والماء الدافي كيف العادة ونخليها تخمر. بالطبيعة باش نزيد الملح ونخليها تخمر مع صاحبتها. توا بعد ما طاب اللحم نتاعي باش نحط الجلبانه تغلي شويه. جلبانه، نحط رشه معدنوس ونحط ريقه كلافس، وهكاك الشوربة نتاعك حاضره وترش على روحك. الرحمن الرحيم. Normalement 6:04. مالك.